المقام بيات، لكن الراست هي المقام الطربي اللي اكثر الفنانين يحبوها وصعب. مو كل واحد يقدر يغنيها صراحة. اكو ايقاع هيوه، تعرف الهيوه؟ هاي لا، الهيوه غير. هو مو ايقاع، احكي لي هيوه، شنو هو الهيوه؟ الهيوه صراحة انا مو من اختصاصي صراحة، وما مغنيها وما ليش عجب؟ يمكن مو قلت لك يعني مو ما يلوق لي او مو ما اعرف. انت كنت بلجنه تحكيم بعيد عن شخصية نوعية الغنائي. انا انت كنت بلجنه تحكيم اي كردستان ستار، صح؟ صح. انت كنت 2006 يمكن، شو وقت فزت؟ لا، ب 2007 فزت. زين، ورا كم سنة جيت بلجنه التحكيم؟ يعني من 2007 شلون صرت؟ و23 او شلون بو؟ يعني شوف ترى انا انت برنامج بيه فايز نجم، ترى 5 سنوات تصير انت مو 5 سنوات، يا 5 سنوات. انت رايك لو ايش قد؟ 2007 و23 ايش قد كم سنة؟ تقريبا.